Bonjour, je suis docteur Mezmal, pédopsychiatre. Aujourd'hui, on va parler de l'autonomie chez l'enfant. Comment apprendre la propreté à mon enfant? L'acquisition de la propreté est une étape importante, comme la marche. Elle permet de faire un progrès vers l'autonomie qui le préparera à devenir adulte. معناتها الاستقلالية هذه هي اللي توجد الطفل باش يولي adulte. Il faut respecter trois impératifs. لازم نحترموا ثلاث حوايج. Alors première des choses c'est le physique. معناتها لا فيسي لازم تكون معمرة. ثاني شيء نقدروا نبداو نعلموا وليدنا ولا بنتنا d'être propre à partir du moment où elle peut descendre et monter les escaliers. Deuxième chose intellectuelle, la compréhension. Il faut qu'ils comprennent, c'est-à-dire du moment où الطفل تاعي يقدر يفهم trois demandes simples معناتها ثلاث طلبات simple أرواح اقعد أعطيني هاك هذا يقدر يفهمهم نقدر نعلم له la propreté. Alors troisième chose c'est affectif, c'est-à-dire c'est qu'il soit sensible aux encouragements et aux félicitations. معناتها كي نقولوا برافو مون فيس يفرح يفهم باللي كاني شجعته. À ce moment-là, on peut aussi apprendre à l'enfant à être propre. Il faut savoir que l'acquisition de la propreté est variable selon les enfants. كل واحد كل طفل et le rythme تاعو. Alors on peut aller de 18 mois jusqu'à 36 mois يعني من 18 شهر إلى 3 سنوات نقدروا نعلموا لوليدنا ولا لبنتنا qui soit propre يعني النظافة تاعو. Alors il faut pas s'inquiéter. D'accord. Alors on peut s'inquiéter à partir de 4 ans. كي نشوفوا بليك الطفل تاعنا عنده 4 سنين ومازال ما تعلمش يروح يدير بيبي في تواليت, à ce moment-là je peux m'inquiéter. Alors il faut profiter mesdames في هذا لو مومون باسكو لو برينتون الربيع جا الربيع وجا الصيف راح يجي الصيف. دونك هذا لو مومون on va profiter باش نعلموا لوليدنا ينحي لاكوش. Alors اول شيء نجيبوا لو بو تاعنا نفهموا له اكوا سير هاد لو بو هاد الحاجه هذه لواه نستعملوها لواه مستخدمه هاد الحاجه نفهموا له بالعقل دوسمون. داكوغ. ثاني شيء نحطوا وليدنا ولا بنتنا فوق لو بو مع الاول نحطوه بلاكوش داكوغ باش نولفوا له يقعد في هذاك لو بو. il faut pas le forcer. داكوغ. alors ومن بعد نجيو نحيو لاكوش ونخليوه يقعد sur le pot. تقولوا لي وقتاش نقعدوه sur le pot. alors quand est-ce qu'on peut le mettre sur le pot? alors première des choses après chaque repas بعد كل وجبه نقدر نحط وليدنا في فوق الحبوسه تاعو. ثاني شيء قبل avant de le mettre au lit, c'est-à-dire قبل لي سيست قبل ما يرقد par exemple. et aussi avant le bain قبل ما يروح يدوش قبل ما تعطيلو لو بان تاعو تحطيه sur le pot. alors donc à chaque enfant نعاود نفهم لكم باللي chaque enfant a son rythme. mesdames, il faut pas se presser, il faut pas se stresser et s'impatienter sur la propreté de l'enfant. Donc لازم نكونوا il faut être attentif au comportement de l'enfant. تسمى لازم j'observe لازم نلاحظ وليدي نشوف ولا بنتي نشوف كي quand elle commence تحب تنحي لاكوش تاعها تولي تقول بيبي كاكا تماك في هذاك الوقت il faut profiter باش نحيو لاكوش الاطفال للطفل تاعنا. و باغ اكزومبل كي دير كاكا ولا بيبي نهضروا بيبي هذا كاكا نديه لو بو ونقولوا قعد هنا نديروا بيبي ونديروا كاكا. لازم نهضروا معاه ونفهموه بلي هذيك البلاصه اللي نديروا فيها بيبي ولا هذيك البلاصه اللي نديروا فيها كاكا.
الوغ نعطيكم اون بتيت استوس افون قبل ما تبداو تعلموا للطفل تاعكم يكون بروبر يفو نراقبوا وليدنا لو ريتم تاعو سيتادير ا بارتير دو كيل مومون يدير بيبي ولا ا بارتير دو كيل مومون يدير كاكا سيتادير نعطيلو باغ اكزومبل كاس ما ولا نعطيلو حليب ولا جو ومن بعد ابري كيل مومون يدير بيبي نراقب شويه هذا الشيء حنايا قبل ما تجي وقت ليميسيون تاعو وقت ما يدير بيبي ولا ما يدير كاكا نحطو فوق لو بو ونقولو بيبي كاكا ما نفوتوش 5 دقائق فوق لو بو داكور. وحاجه ثانيه انه كي نحي لاكوش نحيها خلاص ما نعاودش نرجعها له نحيها نلبسو دي فيتمون فاسيلا اوتي يعني دي فيتمون سهلين للنزع ومام نتوما ما تتعبوش كي يقيس روحو ولا ميم الا قاس روحو سي با غراف ماشي غير يقيس روحو تضربوه وتعيطوا عليه سي ا ديكونسيي ما لازمش نعيطوا عليهم ما لازمش نضربوهم كي يقيسوا روحتهم كي يقيس روحو الطفل نديه لو بو تاعو نقولو هنا نديرو بيبي هنا نديرو كاكا ونحيو لا كولوت تاعو ويدير زعما نحطوه باش يدير بيبي ولا يدير كاكا داكور سي تري امبورطون معليش يبلل لا كولوت تاعو هكا كي فا سو سونتير جيني وهذا يساعدكم باش يولي بروبر فاسيلمون. Il faut le féliciter et l'encourager كي يدير بيبي في لو بو نقولو سي بيان برافو مون فيس tu es grand je suis fier de toi هاد الشيء هاد الكلام هذا مليح ويشجعوا ويدعموا باش يكون بروبر باش pour faire plaisir à sa maman pour faire plaisir à son papa il va devenir propre. Alors je vous déconseille il faut éviter les récompenses c'est-à-dire تعطيلو حبه حلوه حبه شيكولا هادو il faut les éviter. Alors, il faut éviter que le pot soit inconfortable. Maintenant, il faut éviter le pot joué. هذوك les pots اللي عندهم les formes du canard ou la forme تاع la grenouille. لازم نخيروا pot confortable. un pot confortable كي يقعد فيه يكون confortable ما يكونش جيني وما يكونش ما عندوش شغل دوطخ يشوف هذاك لو جوي يدير في هذاك لو جوي وينسى لو بوزوان تاعو. Il faut éviter les critiques لازم نيفيتيو نقول نعيطوا عليه ولا نقولوا له شوف وليد عمك هاو دار il faut éviter les comparaisons d'accord. هذا الشيء يقدر ينقص من الثقه في نفسه ويطول علينا باش يكون بروبر ما لازمش نكونوا مقلقين وما نكونوش impatiente que mon enfant soit propre parce que كي يحس باللي الام راهي مقلقه هو يتقلق ويتستريسا وهذا الشيء راح يطول في هذيك الاكتساب تاعو تاع لا بروبرتي. alors il faut pas le forcer ماشي نحطو فورسي نحطو فوق لو بو هذا سي ا ديكونسيي. il faut pas le taper ما نضربوش وما نعيطوش عليه هذا باش نعلموا له لا بروبرتي on est en train de l'éduquer on n'est pas en train de le dresser ما نفورسيش عليه ما نحطوش بالعنف داكور. هذا باسكو الا عنفتو ولا ضربتو يكون عنده نتائج سلبيه في النفسيه تاعو ويقدر يديها كي يكبر. الوغ ما لازمش نقول وليدي لازم ينحي عامين لازم ينحي لاكوش تاعو نو مدام شاك انفون ا سون ريتم. قلنا يا اخي من الاول ا بارتير دو 18 موا حتى 36 موا يعني نقدر نحيلو لاكوش تاعو ابتداء من 18 شهر حتى 36 شهر يعني 3 سنوات عندي الوقت وعلى حساب لو ريتم تاعو. الوغ يفو با سينيرفي ما تتنرفاوش ما تتقلقوش كي ما يقدرش يروح لو بو يفو با يفو لاكومباني فو با لو فورسي يعني نعاودها كثير من المرات خاطرش العديد من الامهات يفورسيو اولادهم ويضربوهم باش يكونوا بروبر. الوغ وهاد لا بروبرتي نو سابرون با اون ان جور ماشي انا علمتو درت خدمت سادي وقفت معاه ويكاند لازم في هذاك الويكاند يكون بروبر نو يقدر يقعد سمانه يقدر شهر شهرين 3 اشهر كل طفل والريتم تاعو.
لازم تحترموا هذا الريتم تاع الطفل. Alors, il faut pas utiliser le pot pour punir ou pour avoir la paix. نبوني طفل نحطو ايا او بو نو، ولا باش نكون مرتاحه نحطو في لو بو وهو ما يزغدش، نحطو في هذاك الحبوسه ويقعد فيها مده طويله. هذه تاني سي ا ديكونسيي. قلت لكم لازم كي ننوي ننزع الحفاضات ننزعها سي بون، ما نعاودش ندير له الحفاضات. ميم باغ اكزومبل اني خرجت بلا فاتور نقدر جو بو فير دي بوز، نحبس في الطريق ونقول له دير بيبي دير ولا دير لي بوزوان تاعك. ولا كي نروحوا ايا كيف نقدر ندي معايا لو بو تاعو ويدير لي بوزوان تاعو. سيتادير لازم نعلموا وليدنا كي نحى لاكوش هذيك خلاص سي بون، يفوك شغل راهو تطور الى مرحله جديده. الوغ وين نحطوا لو بو تاعنا؟ وين نحطوا لو بو تاعنا؟ نحطوا لو بو تاعنا بري دي تواليت، قدام لي تواليت نحطوا لو بو تاعنا. ماذا بكم يا امهات ولا يا ابهات نحط زعما كي يجي ولا كان عنده خوه صغير ولا وليد عمو صغير كي يدير بيبي ولا كاكا، ها تجيبو معاك وشوف ها وليك دار بيبي او دار كاكا، باش يفهم باللي سي با لو سول كاين ولا اللي ما عندوش ما يقدر يروح كي يروح يدير بيبي تقولوا راني ندير بيبي، نعلم له بليك مام لا مامون تاعو يدير بيبي في هذا لوندروا باش نعلموا له يقلد هذاك لو جيست. الو ونفهموا للطفل تاعنا مام كي يحب يدير بيبي وحده يقدر يدير بيبي، ماشي لازم لا مامون تاعو اللي تديه يدير بيبي ولا كاكا. يعني quand il ressent le besoin de faire ses besoins, c'est-à-dire de faire pipi ou de faire caca, il peut aller tout seul. Alors maintenant je vais en parler des autistes, des enfants autistes، الأطفال اللي عندهم التوحد. la propreté تاعهم elle est un petit peu particulière. donc نعطيكم la méthode à suivre. Alors أولا il faut renforcer l'apprentissage dans plusieurs lieux et avec plusieurs personnes. واش معناتها كي نبدا نعلم له لا بروبرتي، نعلم له لا بروبرتي تاعو في البيت، في لاكريش، عند لا نوريس، يعني بارتو في كثير من الاماكن ومع الكثير من لي بيرسون، ماشي غير يماه اللي تديه يروح تواليت، يعني من داك يماه، من داك باباه، من داك طاطاه. هذه سي امبورطون باش يوالف هذاك لو جيست. نقدر نستعمل لي بيكتوغرام، لي زيماج، لي فوتو كيما تحبوا، كيما نشوفوا الطفل يسانتيريس ا كوا، الا يسانتيريس او زيماج يعني غيال، نصور باب تاع تواليت، نحل الباب، الطفل يقعد في هذيك التواليت قبل نحي يعني ينحي سروالو، يقعد في هذيك الاخر تاع التواليت يدير بيبي، ومن بعد كي ينوض يتيغ لاشاس ويغسل يديه. يعني المراحل كاع تاع البيبي ولا المراحل كاع تاع الكاكا نصوروهم، يعني تصاور تاع حقيقيه، ولا نجيبو في بالانترنت نخرجوهم نمبريميوهم، ولا دي ديسان قلت لكم دي بيكتوغرام. سا ديبون دو لونفون واش يفهم، واش نقدر نفهم. يا اخي فهمتكم على الاول بلي الطفل لازم يفهم 3 طلبات سامبل، يعني 3 demandes simples. À ce moment-là, je peux lui apprendre à faire pipi aux toilettes. C'est important ça. Alors, ne pas abandonner. Chères mesdames, il faut pas abandonner. ماشي باسكو قعدتو 3 سمانات ولا 4 سمانات ما تعلمش بيبي كو خلاص ولا شي بريز. نو، faut insister. خاطرش كاين معلومه هامه جدا. الطفل المتوحد باش تكون عنده une routine, une habitude, c'est à partir de la 3e semaine. معناتها كي نعلم له كي نوري له c'est à partir de la 3e semaine اللي تقدر تولي له habitude. معناتها لازم تكونوا شجاعات ولازم تنسيستيو مع هذا الشيء. الو كاين طريقه تاني.
الطريقه الاولى هي نعطيلو بزاف لي بواسون، نعطيلو بزاف الماء، ونعطيلو الاغذيه اللي فيها لي فيبر باش نستيموليه ننشطو باش يروح للتواليت. وكل نص ساعه نديه لو بو تاعو ولا نديه التواليت باش يدير بيبي ولا يدير كاكا. بصح نتفاهموا حاجه، ميم الا دار بيبي على روحو معليش ما تعيطوش عليه، ما تضربوش، حطوه ديوه للتواليت، هنا نديرو بيبي وهنا نديرو كاكا يعني، ونصحوا له ونعلموا نوريو له هذوك لي بيكتوغرام ولي زيماج وعده المراحل كيفاش دار هذاك الطفل باش دار بيبي، ولا كيفاش دار هذاك الطفل باش دار كاكا. سي تري امبورطون بور لونفون باش يدخلها في الاخر تاعو في راسو. وكاين المرحله الثانيه، كاين الطريقه الثانيه، كاين يقول لك يديوه 6 فوا بار جور او موين 6 فوا بار جور تديه. هذيك لي 6 فوا بار جور تقولوا لي وقتاش 6 فوا بار جور؟ دوك نقول لكم الوغ لازم تراقبوا قبل وليدكم كي نعطيلو كاس جو ولا كاس ماء ابارتيغ دو كيل مومون يبلل روحه. تماك بعد المراقبه يعني مراقبه التبليل ومراقبه تاع لا ديفيكاسيون معناتها الكاكا، نولي جو بريسيز هذاك لو مومون ونديه يدير بيبي ولا نديه يدير كاكا، معناتها نحترم اوقات فيكس دي زور فيكس pour aller aux toilettes pour faire ses besoins. Alors il faut utiliser le même mot, le même symbole, le même pictogramme. يعني كي يديه بابا le même mot. il a قال بيبي نروحو نديرو بيبي la même phrase. كي ماماه كي باباه كي طاطاه كي لا نوريس كي ليدوكاتريس. c'est le même mot, c'est le même symbole, c'est le même pictogramme. نتفاهموا كاع على نفس الشيء باش ما يتخربطش الطفل. لازم نتفاهموا على حاجه وحده ونقولوا له حاجه وحده، ومام الطريقه تاعنا طريقه وحده باش يكون الاكتساب تاعو فاسيل سهل. الوغ كي يدير البيبي تاعو او دار البيبي في التواليت يفو ايميدياتمون ريكومبونسي، يعني في الحين لازم نشجعو ونقدر ميم نعطيلو جو لي بروبوز اون اكتيفيتي اغريابل. معناتها الا هذا الطفل يحب يلعب بالسيارات ميم الا سي با غراف، ميم الا دار هكا سي با غراف، ليسونسيال كو سي اون اكتيفيتي اللي يحبها. دونك سي با غراف بور لو مومون داكور. جاسوسي معناتها دار بيبي شجعته وعطيت له نشاط يحبه، هذا يدعم الاكتساب تاعو. il va renforcer هذا l'apprentissage ديالو. alors c'est important aussi de ne pas ما تضربوش الطفل تاعنا، ما نعيطوش على الطفل تاعنا. تقولوا لي دكتور مزمر بصباح كي تعاوديها، خاطرش الامهات تاعنا دائما كيدير غير يدير مسكين هذاك طفل بيبي في لا كيلوت تاعو ياخذ ضربه ولا يعيط عليه ولا. alors c'est faux, c'est pas bon, c'est mauvais pour l'enfant, même pour le développement ديالو. alors لازم il faut qu'on prenne une routine، تكون عندنا تولي عندنا une habitude باش يروح يدير بيبي كيما الطفل العادي. سي لا ميم شوز كي يكونوا اطفال، عندنا اطفال في البيت، كل ما يروح الطفل للتواليت نديه معايا وشوف ودار بيبي برافو او دار كاكا برافو. دائما ندير لا ميم شوز. ميم يعني كي يكونوا مالين ما عندهمش دراري تقولوا لي ما كاش دراري عندنا غير باباه ويماه، تقدروا نتوما كي تروحوا ديروا بيبي يبان تدوه معاكم فوالا ماما دارت بيبي دارت كاكا. كاين ثاني اون اوتر استوس نحطوا دو بابي موشوار سور لو ترو هذاك تاع لاك تاع تواليت، وكي يدير بيبي هو هاو يشوف باللي كاو دار بيبي. دونك راهو او يشوف باللي كاو دار بيبي في هذيك التواليت، ومن بعد نديرو اونتيغ لا شاس برافو. دونك سافا تدعم هذا الاكتساب ايضا. كاين اولياء يقولوا لي كاين اطفال، كاين نوع من الاطفال اللي ما يحبوش يديروا كاكا في التواليت، يديروها في لاكوش. كاين حل سهل جدا،
خليوه. شوفوا يفو با c'est-à-dire ما لازمش تنحيو لاكوش تاعو ومن بعد يفا سو روتونير وتصرالو دي كونستيباسيون ويصرالو مشاكل اخرى ميديكال. نو يفو ايفيتي سا. معليش ندير له لاكوش تاعو يدير لو كاكا ديالو ومن بعد كي يدير لو كاكا تاعو نحي له لاكوش قولي له هذا كاكا كي تديه معاك للتواليت وتحطي هذاك لاكوش اللي فيها الكاكا نحطوها في التواليت باش يشوف يبا رياليزي باللي كدار الكاكا في لاكوش تاعو وحطيناها في التواليت. الوغ دونك permettre de l'enfant avoir d'autres enfants faire leurs besoins même في لا كريش. الا كان الطفل عند تاعنا راهو في لا كريش نقدر نطلب المساعده من ليدوكاتريس باش تعاوننا في الاكتساب تاع لا بروبرتي. بون on est dans le confinement durant le confinement on peut le faire mais كي يعاود يولي لا كريش لازم نقولوا لهذيك ليدوكاتريس ولا نقولوا لا نوريس هذيك كيفاش استعملنا واش استعملنا كوم مو واش استعملنا كوم سيمبول واش استعملنا كوم فراز واش استعملنا كوم بيكتوغرام. وإلا كان يعني pour les mamans il faut pas لازمش نكونوا بريسي انه يروح تواليت وحده. معليش مع الاول ندوه معانا فو با سادير ما فورسيش. هيا وقت نديرو بيبي هيا نروحو نديرو بيبي فهمتوني. il faut pas le forcer, il faut pas donner des ordres, il faut l'accompagner لهذاك التواليت باش يدير لي بوزوان تاعو. Ça prendra le temps que ça prendra, mais il deviendra propre. Mais il ne faut pas être pressé. Vous répétez et باش تولي une habitude. تولي habitude مع قلت لكم نعاود نهضر لي بيكتوغرام ملي نحلوا الباب حتى نغسلوا يدينا. سي امبورطون هاد لي زيتاب باسكو يولي يتعلمهم. خاطر شيخي على بالكم باللي الطفل التوحدي كي نعلم له حاجه تدخلوا في راسو ما تخرجش. الوغ يفو ميو نعلم له حاجات يعني ملاح وفي لوردغ يعني نحل الباب نحي نهبط السروال في لوردغ لي نورمالمون ندير لي بوزوان تاعي. دوكا هضرنا على البيبي كاكا في لا جورني. دوكا نهضروا على البيبي في الليل. توجور الاطفال كي يكتسبوا البيبي في لا جورني قبل لا جورني باش في الليل ويعني بين النهار والليل يقدر ياخذ شويه وقت. الوغ واش لازم اول شيء لازم يفو ريسبكتي ليجين دو في معناتها ابارتيغ دو 18 19 ما لازمش نمد لوليدنا كميات معتبره من السوائل ولا ياكل بزاف لي فخوي اللي عندهم الماء كيما الدلع كيما الفقوس باسكو رانا في الصيف لي جو الماء نقصوا ما قلناش نحبسوا داكوغ قلنا نقصوا يا اخي يعني كاوكله نعطيلو كاس ماء وما يقعدش يشرب قلعه ماء كاس ماء سي بون. دونك فوالا سي امبورطون قلنا نقصوا ما قلناش نحبسوا سي امبورطون. الوغ ميتر لو بو بري دو لي يعني قدام الفراش تاعو باش ما سورتو اللي عندهم لي تواليت شويه بعاد على لا شومبر تاع لونفون حطوا لو بو تاعنا قدام الفراش ونشعلوا اون بيتيت فيوز باسكو من داك الاطفال يكونوا خافين يخافوا ينوضوا في الليل ولا معليش. و بارتير دو كال مومون تقولوا لي بارتير دو كال مومون نقدر وليدي نعلم له باش يدير بيبي في الليل. الوغ من داك كي نشوفوا كي يدير لا سيست لاكوش تكون ناشفه من داك كي يرقد تكون ناشفه اس مومون لا نقدر نبدا نعلم له لا بروبرتي في الليل. ونعاود نولي لا فيوز نديروا لا بيتيت فيوز ولا الا كان عندكم كولوار نديروا شويه ضو باش ما يخافش الطفل من الظلمه باسكو الاطفال كاع كيخافوا من الظلمه. نلبس له بيجاما ماشي ديفيسيل باش يهبطوا نلبس له بيجاما تريكو وسروال ولا شورت ولا بور لي في بتيت شوميز هكذا باش تكون سهل عليها انه دير بيبي في لو بو. نحيو لاكوش
الا حبينا نحيو لا بروبر البيبي في الليل نحيو لاكوش ونديرو بتيت الاز داكور باسكو كي يحس روحو متشمخ ça va le déranger ça va le motiver à apprendre la propreté donc et le réveiller la nuit في الليل نوضوه باش يدير بيبي دونك ميم نحكي معاه نقول له معليش الا نط ولا حبيت دير بيبي وحدك دير بيبي c'est-à-dire c'est pas la peine ماشي ما تستناش تنجي انايا باش دير بيبي الو نقدر نديرو ان بتي طابلو الو طابلو هذا تاعنا يكون زعما نديروه على 15 يوم باغ اكزومبل الو كي يدير بيبي نديرو سحابه كي يدير بيبي في الفراش في لالاز يتشمخ نديرو سحابه كي ما يديرش بيبي في لالاز ينوض في الليل ويدير ندير شميسه داكوغ نديرو مده 15 يوم ومن بعد كي نحسب عدد الشميسه الا كان عدد الشميسه اكبر من عدد نفهم له نقول له فوالا راح نديرو هذا الطابلو وكي دير بيبي نديرو سحابه كي ما ديرش بيبي نديرو شميسه والا كان عدد الشميسه اكبر من عدد السحابه ماما تعطيك كادو داكوغ بصح ماشي كيكون عندهم سحابه اكثر من شميسه ما ديروا له والو ما تبونيه مدام ما تعيطي عليه يا اخي مدام كي لا دار شميسه اكثر من سحابه نعطيلو جو في لو ريكومبونسي ونوفي بالعهد الوعد تاعي ونعطيلو اون ريكومبونس باش ندعمو ونحفزو بصح الا كانت عدد سحابه اكبر من عدد شميسه مادام ما لازمش نعاقبو وما لازمش نعيط عليه او كونطرير كي يدير بيبي في الليل هو يعاونني ينحي لالاز نروحو لا سال دو بان نغسلو باش يكون بور كي برين كونسيونس باللي هذاك البيبي في الليل ماشي مليح ولازم نكونوا نقيين نكونوا بروبر هذا سي بور لي زونفون normaux pour les enfants autistes c'est presque la même chose ça dépendra du degré تاع الاوتيزم تاعهم نقدر نستعملوه في بعض الاحيان كان عندنا متوحدين اللي عندهم او نيفو نقدر نستعملوا هذا الجدول مي نقدر نوضو في الليل بالعقل il va s'habituer حتى ينحي البيبي في الليل. Voilà pour aujourd'hui je vous ai parlé de la propreté. La prochaine fois inchallah نتكلموا على التوحد ونتكلموا à partir de quel moment الأولياء تاعنا يقدروا ils peuvent s'inquiéter pour leurs enfants. Je vous remercie. Je profiterai de ce moment pour vous dire faites attention à vous, restez à la maison, portez les bavettes تاعكم الكمامات لازم تلبسوهم واحترموا من فضلكم المسافات الأمن. إلى اللقاء.